ها نظرة للسيت اركيولوجيك سان رومان اونغال. سان رومان اونغال هذا هو السيت اركيولوجيك. ها لي غو تاع لي رومان. شفتو كاع نديكم نوريها لكم لي فوي اللي لقاوهم. ها الطريق تاع الرومان الروم. فوالا راك تشوف غادي نهود هنا باللوح. شوف باللوح بلونشات تاع اللوح. ها الميزي الاخر تاع الانتريور فيه الموزايك فيه كلشي. بعد ندخل بعد نوريكم. هيا بسم الله. ها لا ريو ديورون. هادي لا ريو ديورون. لا ريو ديورون هادي هي. علاش؟ باسكو منا كاين لو رون في هاد الجهة. هاي نمشيكم فيها. يا اخي ها اش كي مسموعة. فوالا هادي الطريق تاع الرومان لي رومان. ها لي فيستيج تاعهم الآثار اللي بقاو راهم يحافظوا عليهم. ها الآثار ها الآثار ها الآثار ها الآثار. ها ليفاكياسيون تاع الماء تاع لي زيغو. ها الماربل بلون. هذا مكان. ها طريق واحدة أخرى هادي معاك السم ولا منعرفهاش هاد الطريق. بعد شو مازال لي طراس. هذا حمام بالك لا والله أعلم بالك حمام. مانش بلاكا مانش عارف وين راهي. فوالا هادي شولا. هاي اللي طلع لفوق باش تعرف شولا. هاي بسم الله يا ربي. ها غو نوف عيط هذا. هذا تسمى غو نوف. تيرم دي لوتور. فوالا يبان لي الحمام هذا. هاي عندكم تاني منا. فوالا ها ما بيرسو هاكا نعطيكم. ها طريق الرومان. هذا مكان. فوالا هاك تشوفوا لي زيفاكياسيون تاع النو لي زو يوزي. عمرها ما فاضت هاد الجهة عمرها. شتو بليس دو 15 سيكل عمرها ما فاضت. يا با يو دينونداسيون. شوف لي زيفاكياسيون قداش. شوف قداش ولا قد السخط. نعم سيدي يا رومان. ها راهم وين. فوالا تبعوا عليهم. ميزون دي ديو اوسيون. فوالا هذه هي لا بلو فاست بروبريتي دو سيت. هاهم كاتبينها مانيش نكذب 20 ans افون جيزو كري هذه. فوالا ما ندخلش في الديتاي غير نوريكم هاكا. نعطيكم غير دي فلاش نتوما حوسوا. شوف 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 مازال كونسيرفي يا صاحبي. مازال هذيك مازال الماء الله يبارك. 16 سيكل هو يتمشى هذا الماء. شتوه ايوي. فوالا قداش بعد نروحو من اليدك نوري لكم بارتي بار بارتي ان شاء الله. اصبروا معايا شويه. بيان سور بور لي جون يلا غلط عليه. تنتريس با تصور. الله يبارك. شوف
الله يبارك. شوف جزاه الخير. هذه شفناها. دايم الله في ملكه، كاع ماتوا مساكين. هاك شغل ديجار. فوالا ها الباسان، شوفوا الباسان، لو بتي باسان كانوا يبنوا، كانوا يحصوا لها كمامة. سبحان الله. فوالا هاش هو لو كور دو لوجي سونترال. فوالا الله أكبر. هادي ما على باليش سي كوا سا، سي كوا سا. الله، سي هذا 40 دوغري au sol. Je sais pas c'est quoi ça. حتى c'est quoi ça. baignoire sans trace de baignoire. مش عارف هذا باينه تاع حمام تاعهم ولا تاع بكري، والله اعلم. هذا لو دومين دي زالوبروش ان اسباس دو ريكونستيتيسيون. فاهم؟ يعاود كاع اللي كانوا يصنعوه لي روما واللي يغرسوه، لي فينيوبل، جاردان بوتانيك تاع لي روما، لي تيب دو فور تاع لي روما، كيف يصنعوا لي جار اي تو. سي بيان، سي تري بون ايدي. دخلت قبيله بصح سي فاست، سافا مو بروند بوكو دو طون. هذا كاع اللي كانوا يغرسوه لي روما عاودوه، لي ليغيوم، لي زارب سوفاج، كلش كاع اللي كانوا يغرسوه لي روما ما يعاودوا فيه. هذه vendeuse de légumes d'après un relief funéraire d'Ostie. Le cardon كلش. هذا كاع اللي كان الفول، الفاف، كلش. هذا شو ولا هذا مشي النبك ولا كيعيطوا له؟ شوش هذا النبك في بالي تاع لي روما كانوا ياكلوه. والله ما على بالي النبك، جو سي با، جو مابيل بلو. كنا صغار ناكلوه. شتو وين حوسو لي بلونط تاع لي رومان. شوش داروا لافين تاع وقت لي رومان كلش داروه. شوف لانتيليجونس فرونسيز. ما كان لا الطبطيب لا تشرك الفم. ها الخدمه تاع الصح، لا ريكونستيتيسيون. كاع اللي كانوا ياكلوه لي رومان، كاع اللي كانوا يغرسوه، عاودوه، زون في دي فوي، عاودوه وداروه. هذا مكان. هيا مزرعة جميلة تاع لافيني تاع العنب، داليا. قالوا لي واحد ما نعرفوش الفرنسيس، دوخوني. انت اللي ما بغيتش تقرا الفرنسيه، الجزائر تقرا لك الفرنسيه. انت راك سي با كاسكي سباس، يا ان بروبليم لا، سي با نورمال. انا نهضر فرونسيس وعربيه والدارجه. هيا دبروا لسانكم. هذا ثاني منظر جميل. نعم، منظر جميل جدا. شو منظر شباب علامة. شوف لاصوف، شوف مازال كاين الماء. شو الله يبارك. شوف يحصلها لي رومان. با
سي فاس، ما نجمش ندير لكم كلشي الله غالب. نعطيكم نظرة هكا. فوالا طري باست. هذه ثاني نروح لها من هي هذيك، الدخلة تاعها من هي هذيك، هذيك نروح لها. فوالا شابة هذه. ها الموزايك، ها الموزايك شابة ولا شفنا لها في بالي منها هذه شفناها امون افي. ها الموزي، بعد عندي داير دي فوتو، بعد ندخل ندير كالكو فيديو سيكونسي. هذا نورمالمون سي المارشي، المارشي تاع لي رومان، المارشي هادو سي لي بوتيك. كل واحد قاعد ب ان بتي ماغازان يبيع، مارشي كوفر هذا تاع لي رومان. دخله منها، دخلت منها، وهذه كي حفروا لقاوها. هاك شو منها تاني، هنا بالك يبيعوا اللحم ولا مش عارف. هيا قالك اون ميزون ديكوفيرت سو لو مارشي، راهي مكتوبة. فوالا ميزون ديكوفيرت سو المارشي، هاهي لا راه تنجمو تشوفوها ولا لا، بلعو عليها. مش عارف بالك شافوا النو راهي ترسها ولا بلعو عليها. بزداج سي نورمال، ماشي بالزنك، بزداج. شو المارشي تاع بكري يا حسرة، كل واحد كان يلغى بلغاه. ايه وي افون جيزو كري، هذا افون سيدنا عيسى. انا ما عرفتش كاين هنايا، مش عارف كاين هنا. سبحان الله، دايم الله في ملكه. هذا بالك كان يبيع لي زيبيس ولا كان اللحم ولا مش عارف. قالك ان انسومبل ارتيزانال اي كوميرسيال. داكور، بالك انا كاش فورجورون ولا. هايا ايه، ها الباسان، ها الماء. الباسان بالحجرة قاعد كيما راها صاحبي، شتا ولا اون فاس المارشي. ها المارشي، ها الباسان مازال الماء. Un exemple d'évolution architecturale, l'édifice au pilier. فوالا نعودو تحت شوفو اش كاين. هذا ستان باسان بالك بنوا، شت وين يفوت الماء. فوالا هايا نحوسو شوية بكم. فوالا ده حمام بالك، الله اعلم. هيا غادي نشوف هاديك، نعاودو نروح من هيتك إلى لافان. بيليات قداش ولا سا سي دي بيليي. هذا شي ولا باسان تاني وحدة أخرى، سي باسان الماء، سي امبورطون لو، ان باسان رومان. فوالا هنا يبان غاية علامة. نروحو للاخر. هيا بسم الله. واحد السيكواس.
علامة. ستيل رومان تاع بصح هذا، شابين. راح نكبر يسالك سوق شابين الماء كانوا يحصولها. لي رومان كانوا يطيروا، كانوا يحصولها. نعم سيدي الماء 3 عيون. هذا سي با سي كوا كوم فروي، هذا ما نعرفش. ما على باليش يا اخي. الحجرة كي دايرة سي دو مارب، هذا اونسيان. شنو ندير هنا؟ هنا تاني عندهم كيما الهيتاك باغي. واه باغي كيما الهيتاك. هاي شو نظرك شابة منها، شوف با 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 مانيفيك. هيا يا جماعة المشية التالية في الطريق تاع لي رومان. ها لي رومان كانوا يصنعوا الطرقان بكري، قاعدة انتاكت، يعني ما بوجتش. 16 سياكل فايت. شو يخمو حتى ليفاكياسيون. ليفاكياسيون. ايه وي، لي رومان كانوا متقدمين عليكم. سي فريمون مالورو، فريمون سي مالورو. فوالا كاتبين كلشي. ان سيستيم سوتيران دو كاناليزاسيون، لا رو دو تران، لي زيغو، كلشي. فوالا. reconstitution d'un cellier ou de pressoir à vis. Voilà. عاودوهم à l'authentique. Voilà, à l'authentique. عاودوهم على يد الشرع. voilà. جزاهم الله خيرا. نعم سيدي. voyez magnifique. عاودوهم على يد الشرع. يا أيها الناس، يا أيها الشعب الجزائري، عليك غير تنقل. قلنا لكم غير نقلوا أيها المسؤولين. قلنا لكم غير نقلوا، هذا مكان. دايرين حتى الطوالات الهيتاك وين تريح، الطوالات كاع ما ينسوهمش. حتى الطوالات دايرينهم شفتهم مودير بالحجرة بصح لداخل مودير. يبونساتو لا هذا بصح. ولا بخاصهم موزي لداخل. انا درت دي فوتو، شي فاتيغي ما نجمش ندير كاع لي فيديو. هيا جيسبر غادي تعجبكم هاد الفيديو وتعلموا ونقولوا هذا مكان 9 شهور 9 شهور. تقدموا عليهم، تقدموا علينا بزاف. راك تشوفوا كاع لا جورني فوتها في لو موزي غالو رومان، سيت اركيولوجيك. كاين اون بارتي درتها فيديو، كاين اون بارتي اكستيريور درتها فيديو، بارتي تاع الانتيريور دو موزي درتها دي فوتو، ومن بعد جو في لا بوبليي في فيسبوك ان شاء الله. فوالا هذا هو الموزي غالو رومان. هيا كملنا صايي، من بعد غادي نهود تحت. الواد لورون، هذا مكان، هذا هو لورون. هيا السلام عليكم.